دعونا اليوم نكتب دستورا لنا لحقوقنا حتى نعيش حياتنا المتبقية. وطن يعيش المرء فيه بعزة يطأ الثرى لا شيء يكسر هامته. من نبت هذه الأرض قد نشأ الفتى ومياه هذا النهر تجري داخله. قوتا تسعى يداه لتحصده، رزقا أتى من ربه يكفي ليشبع حاجته. بيتا يكون الأمن دوما قاطنا، لا خوف يوحش سربه ويباغته. حرية هي كالهوى متنفسه، لا قيد يطفئ روحه فتصير روحا خافتة. دوما بقول الحق يحيا، لا يخشى لومة لائم، ولسانه متحرك بكلامه، لا قهر يحبس رأيه فيحول الأفواه كتلا صامتة. عدل قد نشر في هذه الربوع جميعها، لا ظلم بعد اليوم يفرق بيننا، لا ذل يحني رأسنا، فجميعنا عند الإله سواسية. لا تستحل دماؤه، أتقابل الكلمات نار قاتلة. لا تستباح بلاده، لما تسرق ثرواته فلتوقفوا تلك الغارات الغاشمة. طفل قد بات يركض خلف كرة ضائعة، لا تسلبوا لوحاته ودعوه يرسم أمه المتبسمة. نور السماء غطاؤه، جدران هذا البيت بتن سريره، والحزن قد سكن الفؤاد فقطعه. أفلا كفلتم حقه وتركتموه حتى يضمد كل جرح شتته؟ مهما تباين عرقنا أو ديننا، فلكل مرء أمره ومصيره. فدعوا الخلائق للذي خلق ابن آدم كرمه. من أنت حتى تحاسبه فتعاقبه، وإذا أردت تكفره؟ من قال أن السيئات معممة؟ هو مخطئ، لا تظلم أحدا لفعلة غيره، فالله جعل لكل مرء طائرة. أعطوا الأمور نصابها ولتجعلوا الإحسان ريحا مرسلة. أنا إن سردت حقوق غيري فإنني لن أنتهي حتى ترى الأزهار تنبت داخله. ولتعلموا أني لحق الغير غير مضيع، فأنا وغيري نسمة قد قسمت في هيئتين. إن شئت قل في الأصل روح واحدة. من قال أن حقوقنا متفرقة متناقضة؟ من حق غيري أن يعيش كما يشاء وأن تصان مكانته. من حقه كطير يمضي للعلا، حد السما حريته. للغير إني ملزم حين الخلاف لرأيه ألا تهان كرامته. حين الخلاف فإنني 70 عذرا أعطه، فلعل أمرا لم أره قد أجبره. وكما أحب الخير لي للغير إني أحبه، وكما يصون أمانتي دوما أصون أمانته. لي في اختلاف دروبنا سر الإله ورحمته، فالغير يعني أننا دوما نساند بعضنا. دهرا يمد يداه لي ويداي تقضي حاجته.